السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا الدرس اللي عندنا في الصفحه 62 في الكتاب ديال ميز ابرونتيساج اون فرونسي ديال المستوى الثالث ابتدائي، الطبعه الجديده. عندنا جيكوت اي جو ريبير. جيكوت اي جو ريبير. اول حاجه، اول تمرين عندنا colori en rouge où tu entends et tu vois le son i, et en bleu où tu entends et tu vois le son e. دونك خصنا جوج الملونات، غادي نجيبو ملون احمر وملون ازرق. غناخدو الملون الاحمر، قالوا لنا غادي نلونو بالحمر فين كنسمعو وكنشوفو لو سون اي. دونك غادي نبداو. اول كلمه عندنا بيجاما. بيجاما، دونك هنا فين كنسمعو لو سون اي غادي نلونوها بالحمر، ما نخرجوش على الاطار. بحال هكا. هنا عندنا بيسيكلات. بيسيكلات، دونك هنا فين كنسمعوا لو سون اي نلونوها حتى هي بالحمر. ندوزو الجمله او الكلمه الثالثه. عندنا شيميني ما كنسمعوش لو سون اي، وعندنا روبيني كذلك، دونك تنكونوا سالينا من لو سون اي. ناخذ الملون الزرق. عندنا tu entends et tu vois le son e. هنا بيجاما ما عندناش. عندنا بيسيكلات، دونك كنسمعوها هنا بيسيكلات، هنا فين كنسمعوا داك لو سون اي. غادي نلونو بالزرق، نحاولوا ما نخرجوش من الاطار. هنا عندنا شوميني. شوميني، دونك كنسمعوها هنا بحال هكا. نلونو مزيان، كنسمعوها حتى في الاول. هنا شو ميني. هنا عندنا روبيني. روبيني كنسمعوها هنا في الاخر. وهنا في التمرين الثاني قالوا لك colori en rouge où tu entends et tu vois le son ou, et en bleu où tu entends et tu vois le son e. دونك غادي ناخذوا جوج ديال الملونات، احمر وازرق. غادي نبداو بالحمر حيت قالك où tu entends et tu vois le son ou. هنا عندنا fourmi. fourmi، دونك هنا فين كنسمعوا لو سون او غادي نلونوها بالحمر. ندوزو هنا عندنا بالي. بالي ما كنسمعوش لو سون او. عندنا ليافغ. ليافغ ما كنسمعوش. عندنا هنايا اكاجو. اكاجو، دونك كنسمعوها هنا في الاخر. سالينا غادي ندوزو للملون الزرق حيت قالك او tu entends et tu vois le son e. دونك هنا في بالي كنسمعوا لو سون اي، نلونو هذه بالزرق. هنا عندنا ليافغ في الاول فين كنسمعوا لو سون اي غادي نلونوها بالزرق. غادي ندوزو لهنا عندنا je lis et j'écris. je lis et j'écris، هنا قالك لي سيلاب et les mots. عندنا py بي، م e accent mais، pou pou، lai les، ch e accent chez، t e accent t. Donc une mémé, un pou, du lait, une chèvre, la tête, un pyjama. هنا عندنا في التمرين الرابع lis les mots et écris-les dans le tableau. دونك عندنا هاد الكلمات وغادي نفرقوهم على حساب هنايا شنو عندهم في هاد لو تابلو. دونك هنا اول كلمه عندنا لو كارني. لو كارني، لو كارني فيها او تي، دونك غادي تجي في هاد البلاصه حيت هنا فين عندنا او تي غادي نكتبو بحال هكا كارني، نضربو عليها. الكلمه الثانيه اللي هي لا سيرين فيها او اكسون، غادي نشوفوها هي اللي عندنا هنا في الاخر سيرين. الكلمه الثالثه les yeux. les yeux
دونك غادي تكون هنا في الاول حيت فيها إيكغيك. الكلمه الاخرى ان سوبر، ان سوبر غادي تكون هنا حيت فيها او يو. هنا عندنا ان فور حتى هو غادي يكون هنا. هنا عندنا ان كيبي غادي تكون هنا. هنا عندنا لو لي غادي تكون هنا. عندنا ان اسكابو غادي تكون هنا حيت عندنا او اس، اسكابو. عندنا اون كاس اي غادي تكون هنا في الاخر كاع ديال الطابلو. هنا عندنا ان بو او يو غادي تكون هنا. هنا عندنا لا فيت اكسون غتكون في الاخر ديال الطابلو. وهنا عندنا ان ني زد غادي تكون هنا في الطابلو الثاني. التمرين السادس عندنا فيه اكري. دونك غادي نجيبو الدفتر ديالنا. الجمله اللي عندنا نكتبوه هي لا سيمين ديرنيير يمنا ا اوبليي سون كارني. غادي نجيبو هنا الدفتر ديالنا، غادي نبداو الكتابه. ال نقدروا نديرو ال اللي بحال هكا اولا ال اللي عطيناهما في الكتاب اللي هي ال بحال هكا. لا اس ما كنفوتوش السطر الاول، هاد جوج سطورات. ام بثلاثه ديال السنينات. هكا ما كنفوتوش جوج سطورات. اي عندها النقطه فوق منها. ان بجوج سنينات دي هكا. ار بديك النقيطه صغيره ديال هذيك الدويره. ديرنيير فيرغول إيكغيك ينكتبوها بحال هكا يا بالشكل اللي هما عاطينها لنا هكا. ما كنفوتوش جوج سطورات. ام 3 ديال سنينات و ان جوج يمنا. ما بين دوك جوج سطورات. ندوزو لهنا باش نكتبو اوبليي. او هكا ب بهاد السنينه عندها بهاد الدويره عندها اوب. ال او اكسون ال يو اكسون. نرجعو للسطر. اس ما بين هاد جوج سطورات. ان بجوج سنينات ما كنفوتوش ديما هاد الخط الاول. سون شوفوا الكلمه كارني. كارني دونك سي عندنا هنايا ما بين هاد جوج سطيرات ا ار ان او وتا في هاد الخط هنا بيناتهم. والجمله ديما كتبدا اون ماجيسكول وكتسالي باغ ان بوين. دونك ندوزو للصفحه الاخرى اللي هي 63. دونك هنا عندنا حتى هي جيكوت اي جو ريبير. اول حاجه عندنا جو كولوري اون روج. دونك غادي نجيبو ملون احمر. ou tu entends et tu vois le son en. ou tu entends et tu vois le son en بالحمر وبالزرق et en bleu où tu entends et tu vois le son en. دونك نبداو غادي نبداو بالملون الاحمر ديالنا. عندنا où tu entends et tu vois le son en. دونك هنا عندنا pantalon. هيا في الاول عندنا لو سون ان بونطالون. لونو هكا مزيان ما نخرجوش على الاطار. هنا عندنا اليفون. اليفون ها هي فين كنسمعوا فين كنشوفوا لو سون ان. نلونو هاد الخانه بحال هكا. ندوزو للكلمه الثالثه سافون. سافون هنا عندنا ايرونديل. ايرونديل ما فيهاش لو سون ان با ان. ندوزو للكلمه لو سون الثاني اللي هو ان. غنجيبو الملون الزرق. عندنا بونطالون ها وهنايا لو سون ان. هنا عندنا اليفون ما فيهش. عندنا سافون ها هو لو سون ان. عندنا هنا نلونو بالزرق مزيان ما نخرجوش على الاطار وما نضغطوش على القلم على الملون عفوا باش ما نخرجوش الجهه الاخرى. هنا عندنا ايرونديل ها هي فين عندنا لو سون ان.
بحال هكا. ندوزو للتمرين الثاني حتى هو الكولورياج، ديما نبقاو بالملونات الاحمر والازرق. عندنا coloré en rouge où tu entends et tu vois le son O, et en bleu où tu entends et tu vois le son on. دونك غادي نبداو هنا، عندنا نبداو بالملون الاحمر où tu entends et tu vois le son O. دونك عندنا autobus، autobus هيا عندنا في الاول autobus او autobus ها بحال هكا. نحاولوا ما نخرجوش على الاطار ونلونو مزيان. عندنا طنبور، طنبور ما كنسمعوش لو سون او. هنا عندنا ارتيشو، ارتيشو هنا فين عندنا لو سون او. بحال هكا مزيان مزيان. هنا عندنا طوبوغون، طوبوغون دونك كنسمعوها هنا في الاول، كنسمعوها في الثاني. نلونو مزيان وما نخرجوش على الاطار. ندوزو للملون الازرق باش نشوفوا لو سون اون. عندنا الطنبور هيا على الاول فين عندنا لو سون اون ب ام. ندوزو للكلمه الثانيه ارتيشو ما فيهاش لو سون اون. هنا الطوبوغون عندنا لو سون اون في الاخر. بحال هكا نلونو مزيان مزيان. ندوزو للتمرين الثالث. قال لك je lis et j'écris، je lis et j'écris. عندنا لي les syllabes et les mots. هنا عندنا gon، con، po، ton، faux، to. أول كلمة un gant، un gant. une compote، une compote. une épaule، une épaule. le thon، le thon. une forêt، une forêt. le bateau، le bateau. ندوزو للتمرين الرابع. قال لك lis les mots et écris-les dans le tableau. عندنا هنا واحد لو طابلو متكون من 4 ديال الخانات او 4 ديال لي كولون. عندنا اول كلمه اللي هي انا بعدا مفرقينهم ب ان ا ام، هنا مفرقينهم بلي صون او ان ا يو او ا يو او او ان او ام. دونك اول كلمه ملون كتسالي ب او ان. دونك غادي نشوفوا هاد لو صون او ان فين كاين. هنا عندنا في الخانه الرابعه، دونك نكتبو هنا ملون. الكلمه الثانيه غون ب ان هي اللي عندنا هنا تكون غون. une épaule، une épaule عندنا هنا ا يو. دونك هنا فين تجي. من الاحسن هاد لو طابلو نقلوه في الدفتر باش يلا هذا البلاصه. هنا عندنا une pompe ب او ام، دونك غادي تجي هنا. موراها عندنا une tempête، une tempête عندنا هنا ب او ام. هنا فين تجي tempête. عندنا لو دو بو، يكون هنا في الخانه الثالثه. عندنا ان طنبور ب ام، طنبور غادي تجينا هنايا طنبور. عندنا ان غاتو او ا يو، غا تو يجي في الخانه الثالثه. اون طونت عندنا او ان غادي تجينا هنا في الخانه الثانيه طونت. هنا عندنا الجمله اللي خصنا نكتبو اللي هي مراد a un bon pantalon، مراد a un bon pantalon. غادي نجيبو الدفتر ديالنا وغادي نجيو هنا للسطر. ام يا غادي نكتبو هاد ام اللي عاطينا هما ام كبيره بحال هكا، يا غادي نكتبو ام بهذا الشكل هكا هكا. او ما كنفوتوش السطر الاول،
ار عندها هاد الدويره الفوق حتى هي ما كنفوتوش السطر الاول، حتى هي نبدا بهاد الخطيط هنا، ما بين هاد جوج سطوره بحال هكا مع هاد الدويره صغيره، و ان بجوج سنينات لتحت، بي بجوج ديال الخطيطات لتحت، ان تي هكا، ما بين هاد جوج سطوره بحال هكا، ال او ان. كنساليو الجمله بنقطه حيت ديما لا phrase commence avec une majuscule et se termine avec un point. دونك كنكونوا بهذا الشيء سالينا التمارين اللي عندنا في الصفحه 62 63. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو مقبل، التمارين المقبله.